السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. خواتاتي جيتكم فيديو جديد اكيد ديته لكم من الصباح حتى لليل. والاخت اللي هضرتي لي على الغسالة قعدي لاخر فيديو راني هضرت لك عليها، وسمحي لي على التاخير حبيبتي. كما راكم تشوفوا الشيرات لا ريجيم لهم يحزنون، وليت نتوحم على الماكلة والحلاوه. والله العظيم الصيف هذا هو. عطيت لولدي هنا شرالي، راكم تشوفوا هادو مشريين يعني القريوش، شرا الكرواسون، حبه هذيك تاع الميرفي بنتي تبغيها. انا قلت ناكل غير حبه قريوش نتقهوى وناكل حبه كرواسون نرد راسي، وراكم عارفين النهار لازم له القوة. لازم كنت راكي يكونوا عندك القضيان ولا يكون عندك ال ménage ولا يليق تقعدي راسك. تعرفوا ام محمد لازم نقعد راسينا بالقهوة، sinon عندي ménage ولا ما عنديش، القهوة اللي قد تكون حاضره ونبغي نستمتع بالقهوة تاعي. هنا حبيبتي بنتي قالت لي هنا راهي تسقسي فيا، قالت لي جبتي لي فنجان، قلت لها روحي جيبي فنجان اختي، روحي قابليني قابليني ونقابلك. المهم جينا نقينا صوالحنا هنايا، واه واه قيسيها. بنتي هنايا تغسل في المواعين، قالت لي ماما حنبوك صوريني، قلت لها كيفاه وليتي صوري؟ قالت لي لصحاباتك خليهم يشوفوني. هي انا راهي تغسل في المواعين، قلت لها غسلي مليح غسلي مليح. خمجوني تعليقات هاكو هاكا غسلي مليح. هي راهي تغسل في المواعين راكم عارفين. قلت لها حكي يا اختي، شتو حنايا حنا الكبار ماشي كيما الصغار، راكم عارفين غير تشكلطو. هذه هي درت واحد القطرة تاع الجافيل، تبغي دير الجافيل، تبغي يا اختي تبغي. هذه هي انا راني نقولها شلي مليح. المهم الشيرات هنا كي نقينا وفحفحنا الدنيا، فطرنا حاجة خفيفة. قلت لها، قالت لي ماما روحوا ندوروا هكا ونشرو صوالح هكا تاع الصيف تاع راكم عارفين. قلت لها واه مع الحمان يا الشيره تحت الحمان، بصح خليت حتى العشية والحمان. قيلنا فطرنا فطور خفيف راكم عارفين الصيف حاجة غير خفيفة هكا، وريحنا. ومن بعد في العشية قلت لها روحي. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا لبست هاد العباية راهم يتباعوا الشيرات بيها بالخمار تاعها، لبستها انا وبنتي، درت الاكسسوارات هكا راكم عارفين. تامنوا الشيرات راني في البالكون واحد الحمان ما نحكي لكمش. درت ال sac تاعي، درت النعاله هادي، وهذه هي خواتاتي. بنتي تاني لبست الجلباب تاعها راكم عارفين، جابادور ولا كي تسموه، المهم هذاك الازدال ولا الاخر. وهي معا الى هكا تاع الصيف شريت، راكم عارفين الصيف. فيها 5 شيرات، هذه ب20 5 5. الصيف هذا ما يبغي غير gel douche والدوش والقدام، فهمتوا؟ هذا 40,000 الشيره، تشوفوا شحال فيه. منتوج بلادي، كل خطره راني ندور نشري وحده. ريحتها تهبل سي، ريحتها الشابة تاع صيف. شريت هذا واحد ليا واحد لبنتي، 15 mille واحد. ديروها هكا عارفين. شريت واحد ليا هذا تعرفوا علامة فيه هنايا مراية. شفتوا؟ شوفوا اللون تاعه، تعرفوا علامة، عجبني لونه جاي ياتيري غامق. شريت زوج قلت لكم، واحد ليا كيعجبنيش انا ما عنديش معاه lipstick، كي درتها هكا وسيته وشفت ال couleur تاعها هكا، يا شوفوا ديروه بالك تبغوا تشروه ولا. شفتوا؟ شريت صباغه راكم عارفين نبغي ندير numéro 1، هذا ما يخطينيش، هذا ما يخطينيش، بالك راني معاه 7 سنين ولا نشري غير هو. شريت ال rouge à lèvres، شوفوا اللون تاعه. شباب تعرفوا. تاع الصباغه شريت هنا الشيرات هذا couleur تاعها جاي rose. داري نشريها هذه عند غير عميتو صاي غليسيرين، داري نشريها عند la pharmacie. نكره انا هادو الصوالح نشريهم على نبغي هادو هكا على ال pharmacie. شريت خطره نيفيا اليوم ما ندعرتش، عاود شريتها معليش. هكا الصيف راكم عارفين شي يبغي الصيف، يبغي غير هاك غير هاك غير هاك غير هادو les crèmes وتلاقي البشرة تاعك. شريت للدوش راكم عارفين 15000 شيرات، ها 15000. هادي هادي لا، هادي اللي قلت زعما نقي بها هكا وجهي هكا ولا. هادي 15000 تاني، وهذه 15000. شفتوا؟ المهم هادو هما المشتريات اللي شريتهم وعطيتكم كاع les prix تاعهم. قلت لكم هذا 25000، هذا الشيرات هذه 25000 تاني، لا 20000، لا 20000 هذه. هذا ما سقسيتش، رفدت هذه ما سقسيتش. راكم عارفين هادو déodorants كاع جاية واقيلا 20000 ولا 17000، والله ما sinon تكون غالية شوية. المهم هادو هما مشترياتي تاع الصيف، وانتم قولوا لي شيرات est-ce que شريتو حاجة تاع صيف هكا. انا عجبني غير هذا ال lipstick، تعرفوا على ما عجبني ديري غير في الدار وما تطلقيش. غير فتاته شتو درت لكم، درت غير قزه عليكم علامة هذا العزيبات وكاع. هيا قعدوا معايا طايحة. شوف موديل جديد وقيله ولا ما نعرف، راكم شايلين منه قولوا لي. عجبتني كيفي هذه شوت تتحل وتتبلع. هادي راني مجربتها الشيرات، ما تنوض لا شعر لا والو، ومليحه كي تشوفي هادي السنين. تشرو هادي اللي فيها السنين، راكم تشوفوا، ما تشروهاش رطبه تجرحكم، شرو من هادي اللي فيها السنين. وغادي نشري المعقم l'alcool بالقطن، كي نكمل نمسحها نبلعها ونعاود نرجعها، فهمتوا؟ هذه هي، هادو هما المشتريات حبيباتي تاع الصيف راكم عارفين. وانا خواتاتي بعد اللي جيت شريت معايا واحد الدجاجة وشريت شوية كبده، قلت ندير لهم كاسكروطات كيما هكا بالكبده، هذا ما راه يسلك الشيرات، ما نكتبش عليكم زعما الحاجة تاع قدره وكاع ما راهمش يبغوا ياكلوها. لو كان يا ربي غير البطاطا والبيض في الكسرة وصار. هيا قطعت هكا شيختاش كيما قالك كل نهار ورزقه، شيختاش هكا ربي يفتحها علينا. هيا نديرو ديك الماكلة زينة وشي خطراش راكم عارفين الشيرات. حكمت نقيت البطاطا غاية كيما راكم تشوفوا، نبغي نقيها مليح من النشا تاعها باش كي نقليها تجيني كيما تاع لاستور. وقليت ديك الكبده الشيرات تبغي الزيت حامي وتبغي المقله اللي ما تلصقش باش ما تجيكش مفته وما تجيش كيما مرغدنا كيما نقولوا حنا. وقليت الدجاج كيما راكم تشوفوا، انا درت واحد الصدر وراني نقلي فيه، قلت نخلط. تقدري ديري كيما هكا، شوفوا كي تجي دايرة. شفتوا انا كي تنقلها غاية ندير فيها شوية توم، ومن بعد ندير واحد الفنجان تاع الماء تاع فنجان normal صغير ونخليها تشكشك تعطيني هذه la sauce الشابة. تقدري ديري فيها شوية حروش شوية كمون، وهذه هي نفس الشيء اللي عند الدجاج. تمني نقلها لي غاية وطلق ديك البنه تاعه مليح. ايا ندير شوية توم، كي ينقلى داك التوم ندير واحد الفنجان صغير تاع الماء. وهنا خواتاتي قلت نقي شوية سلطة، راكم عارفين الكاسكروط يبغي كيما هكا شوية سلطة شوية طوماطيس، فهمتوا؟ هذه هي اخواتاتي. voilà نقيت السلطة تاعي بهذا. راه يجيها النقا في الليل كي حالته. هنا غسلت كاع السرابيت، دوشنا. وكيما شفتوني قلعت الدراوات، يا قلت نغسلهم. تبقى ليزار تاني قلعته، راكم تشوفوا الظلمة راهي تالمو عاد الدورة شاع عليكم. والله اي فالظلمه راني نصور لكم. راك ندير الفلاش ولا كيفاه. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا هنايا، واحد الاخت قالت لي هضري لنا على الغسالة. سمحي لي حبيبتي، سمحي لي سمحي لي. شوفي اختي، غدوه الصباح باذن الله تكون حيه شوية باينة، نفهمك غاية، فهمتي؟ قعدي اي donc tout de suite غير نكوبي نعاود نوريك كيفاه تخدمي بها. حين اللي قلتي لي وريني الغسالة تاعك كيش تخدم، غادي نقولها لك vite vite باش ما يجيش الفيديو طويل حبيبتي. هنا وين تطفى، هنا وين تغسلي القش vite vite، يعني دير لك 15 دقيقة تغسلي قشك بالخف، يعني عندك حاجة بغيتي تغسليها بالخف يلاه يلاه. هنايا هذه température يعني درجه الحرارة، وهذه ال vitesse اللي تخيريه تاع التعصار، ما ديريش 1400، ما تخليش الماشينه تاعك حتى تعطيها الجهد. هنايا ديري فيه هذه ديري شحال من تشليله، يعني شحال راكي باغية من خطره تشلل لك، خطره زوج ديري ثلاث خطرات باش تشلل القش غاية، فهمتي؟ يا ربي تكوني فهمتيني. هنايا كل ما 15 دقيقة، كل ما زدتي درجه الحرارة كل ما الوقت يزيد، يعني كل ما تزيدي درجه الحرارة تاع الماء الوقت دائما يزيد في اي غسله، sinon كانت rapide، sinon كانت mixte، sinon فهمتي. انا صوالح اللي نخدم بهم بزاف كيما هذه هنايا نشلل القش، يعني القش ما تشلليش غاية، نجي هنايا ندير في هذه باش يتشلل لي غاية. هادو هما اللي نخدم بهم انا بزاف. ولا القش كيكون عندك تاع قطن، هنا ديري في تاع القطن، ولا mixte هنا تكون عندك الحساسية ولا ولدك حساس، ولا ديري في هذه تاع الحساسية. وهنايا القش كيكون عندك القش مخلط، يعني مخلط. هنا القش تاع ال bébé اكيد تخيري في البلاصة تاع ال bébé. انا شوميز يعني حاجة اللي تتكرش وكاع كيما la soie وكاع. وهنا الكوفيرتات كي باغي تغسلي الكوفيرتات ديري في الكوفيرتات. وهنايا ديري في الماشينه تبغي تغسل روحها، يعني تكون موسخه ولا ديريها تنغسل، فهمتي؟ ديري قش تاع راجل كي تغسل تاع الخدمة ولا من موراها ديري هنا باش تتنقى وتتعقم وكاع، ديري لها هنا الخل وتخليها تتنقى. يا ربي نكون فتك حبيبتي، وراكي تشوفي في الفيديو حبيبتي، سمحي لي على التاخير. وهنا الشيرات بعد لي دوشت الله الله climatiseur وحطيت هذاك القوطي تاع la crème مع وليداتي، الدنيا وما فيها الشيرات ضربوها بتدويشه، شرو قوطي لاك ديك الشنكلات تموت عليهم هادو تاع بكري. ايا وضربي جماعة مع وليداتك ما عندكش climatiseur، رواحه وقدره تاع la glace قابليها للرواحه، وجمعي نعلبو النسا اللي يدو ويجيبوا الهضرة، فهمتي؟ هذه هي، واعطيها غير في راسك وفي راس وليداتك. هذه هي خواتاتي، وتحية لكم حبيباتي غالياتي، مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله.